هذا المشوار مع سكاي بدايته حلوة لكن نهايته كلها زعل. هي مفكرة مسكينة مطلعها في الصحة، مش عارفة شو بستناها، أو لما تشوف المكان حتعرف. تعال يلا، كمان كمان. تقريبا كل شهرين ونص 3 شهور بجيب سكاي هون عشان اوصلها اظفرها، اوصلها ريشها، واوصلها واظبط لها منقارها. فهي هلا تذكرت المكان، عارفه شو حيجيها هلا. اسمعوا الاصوات كمان شوي. خايفة خايفة. نو نو ويت. شو صار؟ شو صار فيه؟ هلا المشكلة حتضلها زعلانة مني اسبوع كامل، مع انه اللي سويته لمصلحتها. بتقعد تلهث كأنها كانت في حرب، وكل اللي صار انه بس قصوا كم من ريشة واظافرها وظبطوا لها منقارها. شوف كيف الدراما. عمهلك حبيبتي عمهلك، ما صار شيء ما صار شيء. يلا على البيت.